برشا ناس قالوا لي نقص من ال négativité، اخرج من الظلمه، نقص من السرحه وكون اجتماعي. مساكن ما في بالهمش اللي عندي غرام نشوف بيه النور في وسط الظلمه، وغرامي ما يخلينيش نصبر على تونس هكا، بالعكس خليني ننسى الهموم الكل، نتنفس، نقف بعد كل تيح، نحب روحي اكثر واكثر كل يوم، نلقى روحي تعب ومانيش نحس في التعب. نهاري نستنى في ليلي باش نكتب texte، وليلي نستنى في النهار باش نقوم نشط ونخرج الناس اللي نخمم فيه. نحس روحي حي في وسط برشا موت. ملي تولدت حطيت في تحدي، كل ما نكبر كل ما يكبر التحدي اكثر واكثر، وكل ما نكسيح ونزيد نحارب اكثر. من الاول يمشي في بالك اللي انت تحارب في المرضى اللي عكروا فيك، ولا في الفقر، ولا في ال système اللي قاتل الناس اللي قدامك الكل بالاحياء، وانت في هذا الكل في وهم كبير. وقت اللي تفيق وتكسيح تفهم اللي تونس احسن حاجة صارت لك في حياتك، واقوى stage نجم تتعدى بيه، تعلمك الخبز كيفاش تجيب عشيك من الحيط، تخلي عمرك في شيره ومخك في شيره، فوق ولا لوطة، وانت وين تحب تحط روحك، يا تكسب respect روحك يا تكره روحك، تطلع في عركة كبيرة مع روحك، مع شيطان بخلك وحبك للراحة. وهذه قوة تونس. كان قاعد تتفرج في الفيديو وتحط غرامك قدام عينيك ولا خممت في حلمتك، نهنيك، خاطرك تعديت بأصعب stage في بلادي، stage التخمام. ساعات نتمنى روحي ما نخممش ونعيش مخي مرتاح، اما من كثرة ما فما ناس ما تخممش لين ولا اللي خمم بركة معناها ناجح. خلي تتحرك وتحاول، مش العيب كي تبدا فقير وما عندكش باش تبدا، العيب كيف ترضى بالموجود وتخمم في كلام الناس وما تحاولش باش تبدا باللي عندك. قوم، تحرك، ابدا من روحك، وري للعالم الكل قوتك. الناس باش يحكيو عليك بالخايف في الحال الكل، لازم تكسب ثقة روحك، حب روحك وطور وحارب على روحك، على حلمك، وعمرك ما تسلم، وماكش باش تلقى حتى عدو اقوى منك، يا تقف مع روحك يا تيح لل système وتتعدى المكان. ما تسمعش لغة القهاوي، تونس تقتل الطموح، صح ما عندك وين باش توصل، تسايب عليك وشوف حلقة خير لك. وهنا لازم تسكر ودنيك وتشد ثنية، واللي باش تخسرهم صحاب مصلحة ما يدوموش، وما يدوم لك كان فكرك، حلمك وغرامك. وفي الاخر ما تدوم كان لروحك، ما ترخش، كبش في طموحك. تنجم تبدا من بلاصتك، من بيتك، تشوف العالم الكل بعين مخك، تنسبيري من اللي داير بيك الكل. انا نمن باللي كل واحد باش يوصل للبلاصه اللي تعب عليها، نمن بروحي وبافكاري. نحب غرامي على خاطر كيف وكيف وقت الشدة، اوقات المرض، تلقى كان ناسك صحاح واقفين معاك، ممنين بيك ويسيبورتو فيك. وهاني نحاول باش نوصل، وفما حاليا يا نوصل يا نوصل، يا نموت وانا نحاول. ننصح الناس كل، اي واحد راهو عنده حلم عنده غرام ما يقولش ما عنديش الزهر، راهو tout est possible، راهو il suffit تمن بروحك وتمن بقدراتك، حتى من حد شيء تنجم تخلط. اذا نحب ننصح الناس كل، شدوا صحيح في حلمتكم وما تأيش، راهو اللي وصل ماهوش خير منك، انت راك زادة تنجم توصل.